من يوم وليلة أصبحت البلوجر سارة محمد حديث مواقع التواصل خلال الساعات الأخيرة بعد ما تعرضت لحادث مأساوي وفقدت على إثره بصرها، واللي كانت مع خطيبها على طريق اسكندرية الصحراوي، وطلع عليهم بعض الأشخاص وأطلقوا عليهم الرصاص، واللي قالوا إنهم كانوا عايزين يسرقوا السيارة. سارة محمد هي بلوجر أو صانعة محتوى من محافظة الإسكندرية، وبتقدم محتوى للفتيات بيخص الأزياء والموضة ومستحضرات التجميل، وبيتابعها عدد كبير من الجماهير على حسابها على منصات التواصل الاجتماعي، واللي بعد ما عرفوا بالخبر دعموها جداً في أزمتها حتى ولو بكلمات بسيطة علشان ترفع من روحها المعنوية، خاصة بعد ما تخلى عنها خطيبها. القصة كاملة يوم الخميس الموافق 9 فبراير عام 2023 الساعة 10 مساءً بالتحديد، تعرضت البلوجر سارة محمد وخطيبها لحادث إطلاق نار من قبل مجهولين أثناء عودتهم للمنزل، مستهدفين سرقة السيارة بحسب الكلام اللي قالته خالتها. وتم نقل سارة وخطيبها للمستشفى الميري بالإسكندرية، والخبر الحزين اللي أكده الأطباء إنها أصيبت بالعمى بسبب تعرضها لتجمع دموي ونزيف بالمخ وتلف في أنسجة العين، وده بسبب دخول شظايا العيار الناري والزجاج المتكسر من السيارة في عينيها. عانت سارة من أزمة نفسية وعصبية كبيرة بعد ما فقدت بصرها، وقالت إنها سمعتهم في المستشفى بيقولوا إنها أخدت 70 غرزة في الجبهة بعد ما كانت جميلة الجميلات، واللي أثر في نفسيتها أكتر هو عدم سؤال خطيبها عنها، وناس كتير من صحباتها نقلوا لها إنهم شافوه في الشارع بيمارس حياته الطبيعية وبيضحك عادي. وبعد اللي حصل شهدت مواقع التواصل حملة غضب كبيرة من متابعينها ومن صانع المحتوى، وكلهم كانوا بيدعموها واللي طالبوا بعودة حقها من المجرمين. وعن آخر أخبار الحالة الصحية ليها نشر صانع محتوى واسمه عمرو سنايبر والقريب جدا من أسرتها بالأمس منشور ووضح فيه تحسن حالتها النفسية بعد ما ظهرت في أحد برامج التوك شو على الفيسبوك ودعم الجمهور ليها. وقال سنايبر عن العملية صعبة خالص يا جماعة، مش سهلة، بس الله المستعان، وبدعواتكم والله إن شاء الله ربنا هيجبر بخاطرها وربنا يقدركم دايماً على فعل الخير. خضعت سارة لعدة عمليات جراحية في المخ والعين، وهتستكمل عمليات أخرى في الوقت الراهن. أما البلوجر سارة بعد ما فاقت علقت على الحادث في فيديو وقالت فيه إنها كانت موجودة مع خطيبها في يوم وقوع الحادث، وإن اليوم كان طبيعي جداً، وإنهم راحوا لمحطة الرمل وتحديداً عند كارفور، ولما خلصوا رجعوا بالسيارة علشان يوصلها لبيتها. واللي قالته سارة إنها تسكن على طريق القاهرة اسكندرية الصحراوي، وقالت إن في سيارة حاولت اعتراض طريقهم، ونصحت سارة خطيبها في الوقت ده بعدم التوقف وإنه يستمر مسرعاً في الطريق. بعدها اقتربت منهم السيارة، وشافت سارة بعض المجهولين اللي شايلين أسلحة نارية، وتم الإطلاق عليهم، وهي بس اللي أصيبت في الرأس، أما خطيبها فأصيب بجروح سطحية. وطلب أصدقائها وكل متابعينها الاستمرار في الدعاء ليها ودعمها باستمرار، وكانوا بيقولوا كلموها وفرحوها وبعتوا لها كلام حلو، إحنا أول مرة النهاردة نشوفها بتضحك وفرحانة بكلام الناس، ربنا يجبر بخاطركم. كل التمنيات بالشفاء العاجل للبلوجر سارة محمد.